السلام عليكم ليكيب. اليوم راكم معنا في الحلقه جديده تاعنا اللي قلناها لكم مختلفات نكملوها تاع الالعاب الروحانيه. واش راح نقول لكم اليوم؟ جبنا لكم لعبه جديده وهي صندوق لعبه الشيطان، وهاد اللعبه شهرت بزاف في الامريكان في سنه 2014 وراح نكتشفوها دوكا. نبداو. مرحبا بكم من جديد. نبداو الفيديو تاعنا. شوفوا خوتي، كي نقولوا لعبه الشيطان لازم نقولوا لازم نجبدوا مع الشياطين والارواح معاها. تسمى قبل ما ندخلوا في لا فيديو تاعنا اوفيسيال نعطيكم تعريف مبسط عليهم باش نبداو. شوفوا خوتي، كي نقولوا صندوق لعبه الشيطان نعطيكم تعريف تاعها مبسط، وهي لعبه، وهي غرفه مربعه الشكل مكعبه الشكل مصنوعه من المرايا. هاد المرايات متساويين في الاحجام والاشكال تاعها، يعني شغل كاع المرايا منا في هاد الحيط في هاد الحيط وفي الارض كاع كيف ما كاينش وحده زايده على الاخرى بالحجم. والواحد كي يدخل فيها ويعاود يخرج النفسيه تاعو تكون مدمره، يكون ما بيش انه شي صرالو. الاساطير والحكايات يقولوا بلي يولي مهبول، كاين اللي سويسيدا وكاين بزاف الناس دخلوا لهذيك الغرفه صاولوا ما فيش ماشي مليح. يعني خذوا بالكم. واللي يحب يعرف التفاصيل، كاين تفاصيل واضحين. كاين الفيلم داروا فيه لقطات يبينوك شغل هذه الغرفه. اللي يعرف الفيلم يروح يشوف اللقطات هذوك، ولا يكون شافهم من قبل او دوكا يعرف شنو نهضروا. المهم خوتي، يقول لك كي تدخل لهاد الغرفه وتركز في المرايا وتقعد لداخل لوقت طويل شويه يجيك الشيطان وياخذ الروح تاعك، ولا يلعب لك بالاعصاب تاعك، ولا ما باش يجي صح. المهم تصرا لك عفسه ماشي مليحه. والسبب اللي دار هاد الفكره تاع غرفة الشيطان هو عائلة سوير التي تعيش بالولايات المتحدة الأمريكية في لويزيانا. هاد العائلة خدمت هاد الغرفة ودارت الأبحاث تاعها، ولا ما باش شنو، بالك يكونوا داروا سحور، بالك يكونوا صح داروا أبحاث علمية، ولا ما باش شنو. المهم باسكو الناس كي تدخل لداخل وتعاود تخرج تكون مدمرة نفسيا وتحب دير في صوالح بزاف في روحها ماشي مليح. تسمى الواحد بدا يتوسوس هنايا، وكاين أمثلة بزاف دوك نقولهم لكم. وهاد العائلة دارت هاد الغرفة بعشية الهالوين، يعني شغل جات مرتبطة بالهالوين. واللي ما يعرفش الهالوين دوك نقول لكم شنو هو الهالوين. واللي ما يعرفش الهالوين هو اجتماع القديسين عشية المسيح الغربي 31 أكتوبر. يعني في هذا العيد يعيدوا به المسيحيين. نديروا حلقة ونشرحوا لكم، وهذا باختصار. وحنا دوكا نرجعوا للسبب الرئيسي اللي داروا هذه الغرفة، وهو استدعاء الشياطين والأرواح لهذه الغرفة باش يقبضوا روحك، ولا يلعبوا لك بالمخ تاعك، ولا يلعبوا لك بالمشاعر تاعك، ولا يلعبوا لك ما نبينش انا شغل يلعبوا لك هكا شيء. المهم بون خوتي، وكي نرجعوا للقصه تاع هاد الغرفه راح نلقاو بلي واحد ما بقى فيها مده طويله بزاف، وتحبوا تروحوا حوسوا ديروا لي ريشيرش تاعكم. انا نقول لكم باسكو حنا درنا لي ريشيرش عليها ونزيد لكم. الوحيد اللي دار فيها مده طويله قال يعني شغل موس ريكور الواحد قاعدتك و4 دقائق. هو واحد اسمه روجر في عمره 51 سنه، دخلها وكي خرج بصح كي خرج البروبليم هو كي خرج كان مقلق ومستريسي وابكم. معناتها كي خرج من هذيك الغرفه ابكم، ما يقدرش يهضر. وكاين طفل واحد اخر في عمره 17 سنه، عم بالكم دار فيها 3 دقائق، وكي خرج من هذيك الغرفه خرج مستريسي ومقلق بزاف وما عبيش. انا قال لك تغاشى وهكذا، و 15 يوم سويسيدا طونجي. هي في الاصل ما كاش غير هاد الحوادث، وكاين بزاف حوادث مثلا متكرره مع بزاف ناس. مي دائما اللي يخرجوا من هذيك الغرفه يتخرجوا في حالات ما تشكرش وحالات ماشي مليحه ومتدهوره بزاف، يعني النفسيه تاعهم تكون مدمره زيرو. بعد هاد الحوادث كامل اللي صراو للناس واللي جربوها واللي سياوها واللي دخلوا لعبوها زعما اللي عندهم جرأة، امرت السلطات الامريكيه عائله سوير باغلاق هاد اللعبه كاريمون، يعني يغلقوها ما يزيدوش يفتحوها كاع. يعني قرار جيد هذا، باسكو كاين بزاف الناس اللي غلقوها اللي يخرجوا منها مدهورين الحاله تاعهم. تسمى راني معاهم في هذا القرار. المهم خوتي، نعطيكم قصه تاع واحد الفيلم انا شفتو تانيك. هذا راقي واش يدير؟ هذا راقي يخدم بالمرايات، يعني شغل مرتبطه بالقصه تاعنا اللي قلناها دوكا. هذا راقي واش يدير؟ يخدم بالمرايات. كيف دار باش يستدعى الجن ويهضر معاه كيما الراقي العادي؟ دار المرايه ودار الملح زعما بايش انا ما نعرفش انا اكزاكت. المهم شغل باني ملح عفسه بيضاء، ملح والشمعه.
المهم وشمعه وجا الجن مع باش خرج لك شغل في المرايه وكان يهضر معاه يكومونيكي معاه. يعني شغل هذه بالك تكون طريقه باش يتواصلوا مع الجن والعفسه هكذا. هذا راقي يعني ماشي نقول ساحر، راقي يكون يهضر معاه باش يطلب منه. وقبل هذه عائله التسوير كانت تستعمل نفس الطريقه بنفس السحر ولا ما بيش انا واش كانت دير، وتستدعي الشيطان وتستدعي الجنون. المهم اخوتي خذوا بالكم وبالكم. السلام عليكم خوتي، هنا واش نقول لكم لحقنا نهايه الجزء الثاني من العاب روحانيه، وانا حنا حطوا لي فيديو تاعنا عاد ساعه ان شاء الله تولوا تشوفوهم باش تجي شويه الحماسه. واش راح نقول لكم ثاني ابوني وديروا نجام الله يحفظكم. واش راح نقول لكم انا ما عليا نقول لكم غير السلام عليكم وتهلاو في روحكم وربي معاكم. ديروا ابوني المهم ديروا ابوني خلاص.